السلام عليكم الاخوان، بونجور لي زامي. غدا ان شاء الله عندنا ان كينتي بلس افانسين ريوني اون تروازيام كورس. الكورس اليوم ما خلصت والو، جاو لي فافوري. ما الانسان ما غادي يدير لو جو هو هذا. غدا كاين جروب 3 90,000 اورو 2700 لا ديستانس كلاسيك ديال دو 2010 2700 متر لا غروند بيست دو فانسين. عندنا 16 بارتون، عندنا 16 ديال لي بارتون. هادو دي مال دي هونغر دي فيميل دو 7 ans à 11 ans. كاين العودان اللي لاج ديالهم ولا كبير. مي هنا عندنا كيما غنتشوفوا غنبداو شنو عطينا جيني لي فافوري، لي 3 فافوري دو لا بريس 9 6 5. سكوند شونس الحد الثاني عاطين 3 7 وال 15 وال 12 وال 10. اللي زوت سايدر 16 جوج 11 14 الواحد 13 و 8. لا كورس غدا تكون ميكس ما بين لي فافوري كي سون تري سوليد، كاين دي فافوري لي تري سوليد اي دو فافوري كي سون دوتو. مي هنا في لي زوت سايدر كاين دي شوفو اللي خصهم يرجعوا، دو شوفو خصهم يرجعوا، وعاود اخر هو الثالث من لي توكار qui peut faire la différence et créer la grosse surprise. Donc نمشيو نشوفو لي بارتون ديالنا. غنبداو باول عود اللي هو غران فافوري دو لا بريس دو تو لو موند، سي جي ام بازير افيك الي بوفور. الي بوفور العود اللي عند بازير، كورسه وحده اللي ديستونسي ما كانش راكب علو. وكنت هذاك في هذيك الكورسه قلت لكم في لا فيديو انا عن اليميني رقم جوج، كان راكب كان نمره جوج وما كانش راكب علو بازير. من بعد هاد العود هذا جا بازير ركب علو ديفيري من لي زونتيريور وربح فيه في 2850 دو لا غروند بيست. الكورسه الاخرى ديالو ها هي نهار 19 12. ماتنون دابا ديفيري من لي 4 بيي كورس فيزي، ما نظنش غادي يخسر. تسعود اون تيت، تسعود غادي يربح لا كورس على ما اظن. من بعد تسعود دون لا سيليكسيون. من بعد هاد الرقم 6 كاين رقم 6 ديكولوراسيون فيميل دو 9 افيك جي لورميني لونترينمون ديال بودوان. هاد العوده هادي مزيانه بزاف، رجعت لا فورم ديالها، كانت ولات كديستونسي. لي 3 كورس الاخرين ديالها مزيانين، تروازيام برومي اشاك فوا كيجري معاها اي فوالا دو موز. هذا رقم 3 ها هو فاش جا رجع من الدوري الاوروبي، تكلاسا معاه هنايا دوزيام. اي نوتر كورس ربحات لا كورس عاوتاني مع إيريك رافان وديال فينو جا كاتريام اللي هو رقم 5. دونك 6 افيك جي لورميني سي بون 9 6 دون لا سيليكسيون، 9 6 في لا سيليكسيون الاخوه. من بعد من هاد الخيول هادي غنعطيكم ان شوفال اللي خصو يرجع لا كورس ورجع له دابا إيريك رافان. هو خسر عباد الله بزاف، هو كان كيمشي ديما غران فافوري، هو فاير كراكر رقم 11. هذا انا حطيته في التروازيام بوزيسيون في المرتبه الثالثه. حطيته علاش؟ هاد فاير كراكر ما كيخسرش في فانسن. الا لاحظتوا ان لي كورس اللي خسر فيهم الاخرين فين في لو مون وفي بوردو لو بوسكات. مي افانسن هنا في 2850 دار سينكيام، 2700 سينكيام في 170,000 اورو، 2850 غانيون بروميي توجور دون لي 5. ال 11 غنعطيه اون اوتر شونس ماتنون ونخليوه في لا سيليكسيون. من بعد رقم 11 عندنا ديال دو جير افيك ماتيو ابريفار. هو رجع له ماتيو ابريفار دابا. بون شوفال اخر كورسات كاملين من شهر 6 ما جرى في فانسن. هو رجع لفانسن. فانسن ديما بروميي دوزيام تروازيام سينكيام دوزيام. المسافه الطويله 2850 2700 دون سا بوش. دونك 12 نحتفظوا به في لا سيليكسيون.
غنمشيو لان اوتر شوفال اللي هو Elvis du Vallon. Elvis du Vallon, mâle de 8 ans avec David Thomas. إلا شفتو هنايا دو كورس موفيز واخر كورس هي خايبه. هذا عنده الحق يرجع، هذا عنده الحق يرجع. هذا العود هذا غيمشي توكار اون غارد دو لا سيليكسيون 15. غنعطيو الحق ديالو. والعود اللي عنده 11 عام اللي هو بريون مادريك افيك فرانسوا لاغادوك ديفيري من لي 4 بيي كوم توجور. ما كيخرجش مع لي 5 بريمي فانسن اون غارد اوسي دو لا سيليكسيون. احتفظوا به كذلك مثال في لا سيليكسيون. من بعد عندنا رقم 3. رقم 3 اي فوالا دو موز عاود ديال سيباستيان غاراتو ماتنو لا بروميير فوا افيك فرانك اوفري. راه جا لفرنسا رجع ودار 4 دوزيام من بعد ما كان مشارك في الدوري الاوروبي كما كتشوفوا هنا. 2700 ديالو عاود مزيان اون غارد دو لا سيليكسيون. هادو 7 الخيول عندهم لا شانس دو فير لاريفي au moins 5 chevaux de 6-7 chevaux à l'arrivée. Mais عندنا un autre cheval اللي عنده une pointe de vitesse finale هو رقم 7 فريك دو شين دي فيغي دي 4 بيي افيك فرانك نيفار. هذا العام اللي فات كان مزيان فانسن دوزيام تروازيام في 200,000 اورو دوزيام في 2700. اخر كورسات ديالو ماشي مزيانين سينكيام ديزيام إساتيام في اخر كورسه في 2100. هذا اللي تعطات له الفرصه ولقى له فيغتور في الفينيش في هذيك 100 متر الاخرى او 200 متر غادي يقول الكلمه ديالو هو رقم 7 نحتفظوا به في لا سيليكسيون. وعندي ان اوتر شوفال اللي هو مون شوفال سيربريز العود المفاجاه عندي وكل شيء غالبا غيستبعد هذا العود هذا اجي دو 10 عنده 10 سنين اللي هو هونغر كاش ديوريب. كاش ديوريب افيك جون لوك ديرسوار. الا تبعتوا معايا هنايا ديفيريا من 4 بيي 4 في 2700 اي 3 انا ما كنشوفش لي كرونو ميم انها ماشي دي كرونو مزيانين ولكن راه لي كرونو كان ديجا هو كيدير ان 12 في 2850. دابا رج لا 3 فوا اللي غادي يديروا له ديفيراج من لي 4 بيي. انا كنقول لا كانت شي مفاجاه كبرى غتكون من الرقم 14. توكار مزيان لا كوت غتمشي بلوس كو 30 دونك 14 نحتفظوا به كعود المفاجاه. مون شوفال سيربريز سي لو نيميرو 14. دونك الاخوه سالينا هنا لا سيليكسيون ديالنا. قبل ما نمشيو نحطوا لا سيليكسيون ميرسي دو بيان نو فيغ لي لايك كوم توجور الخوت دعمونا بلي لايك ديالكم كالعاده. دونك لا سيليكسيون دي جور اي كوم سويت لو 9 لو 6 لو 11 12 15 16 3 7 et mon cheval surprise c'est le numéro 14. الإخوة عندنا 9 6 11 12 15 16 3 7 وعود المفاجأة عندي هو رقم 14. نتلاقاو في لو لايف على الساعة 10 إلا 15 دقيقة 9 و45 دقيقة vers 21h45 on a le live. Je vous souhaite bonne chance. حد سعيد للجميع وإلى اللقاء.